السلام عليكم ورحمة الله. شخباركم البنات؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ هانيين؟ نتمنى كاملين تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. اليوم بغيت نشارك معكم واحد طاجين البقري بالخرشف. اشنو كنحتاجو؟ عندي هنايا الخرشف اللي كناخذوه كنقيوه، كنحيدو منو دوك الخيوطه، كنغسلوه مزيان، كنديروه نغسلوه بالماء والخل، بلوطو الماء والحامض. وملي كنقيوه كناخذوه كيوسخ لينا، كيسخ. هو في الحقيقه يوسخ الصبعان. اما تاخذوه هكذايا منقي وكتجيو تغسلوه بالحامض، سينو ديروا الحامض ليديكم وكتنقيوه، وكل ساعه كتحكوا بالحامض باش ما يوسخش لكم يديكم. هادشي كلكم البنات عارفينه، انا غير كنبغي نشارك مع المبتدئات اللي مازال ما عارفينش. كيف قلت لكم كنحتاجو هنايا الخرشف اللي غادي نردو دابا مع شويه الحامض وشويه الملحه. غادي نسلقو شويه، نسلقو في الماء، نخليه يطيب واحد تقريبا 10 دقائق، لان هذا الخرشف عندي صغيور ماشي دوك الخرشف الكبير اللي كيحتاج طياب. واخا هنا نردو يطيب البنات ونرجع معاكم. بعد ما رديت الخرشف كيطيب كناخذ عندي هنايا اللحم، كل واحد كيدير القياس اللي بغا ديال اللحم. هذا اللحم كناخذوا شويه الملحه بيان سور على قياس اللحم اللي غديروا. انا رديت الخرشف درت له شويه الملحه، هذه كافيه. كندير شويه التحميره، كتعرفوا البنات التحميره الانسان ياخذها لا تصوبوها في الدار، صيبوها في الدار، سينو الاحسن ياخذ الانسان ويطحنها، ياخذ الفلفله راه كتباع دابا جاهزه ويطحنها على يدو. هنايا عندي شويه ديال الحرار، شويه الحار، ندير غير شويه. انا عندي شويه السكنجبير، ناخذ شويه الابزار، الابزار جينيرالمون انا ما كنكثروش. شويه الخرقوم، الزعفران البلدي، شويه القرفه، نخلطو هاد العطريه، نزيدو لها شويه الربيع. هنايا عندي القزبر، شويه المعنس، شويه هذا. هنايا كناخذ شرويسات ديال الثومه، نتوما كتعرفوا كاملين الفوائد ديال الثومه، وخصوصا مع هاد البرد وهاد الوباء. طلبوا ربي يرفعوا علينا ان شاء الله يا ربي يا رب.
بعد ما درنا التوابل ديالنا كاملين مع الربيع والثومه، كنزيدو غير واحد شويه ديال الماء. انا في هذه المرحله كنفضل الماء، ما كنديرش الزيت، لان الماء ملي كديرها مع التوابل وكترقد فيها سواء الدجاج الحوت اللحم اللي كان داك اللحم كتشرب داك التوابل. الوغ كو الا درنا الزيت راه ما كتشربش مزيان، لان الزيت بحال كدير لنا اون كوش ما كتشرب. باش هاد المواد هادو ما كيتشربوش مع اللحم، انا رايي انا. اذا كنديرو هكذا كويس صغير د الماء، فريمون يكون صغير. نخلطو هاد العطريه مزيان. اذا نخلطو هاد التوابل مزيان مع الثومه والربيع. ناخذ اللحمه ديالنا نرقدوها في هاد التوابل، كنرقدوها وكنخليوها مرقده تقريبا واحد لو طون باش داك الخرشف ديالنا يطيب. وديك الخرشفه عندي راه صغيره ما كبيراش. نتوما الا عندكم الوقت خليوه شويه، خليوه على الاقل واحد نص ساعه حتى كيتشرب لينا. انا حتى الاخر لحظه عاد نديرو، اذا ما نخليش يتشرب غنديرو فوق البوطه وغنخليها على عافيه مهيله، فريمون تكون مهيله. هو كيطيب وهو كيتشرب. الانسان في هذا الوقت ديال البرد يستغل دوك الخضر الموسميه، بطاطا القصبيه، بطاطا الحلوه، يدير الانسان اللفت بجميع انواعه. المهم الشفاجل هكذا فوقتو نشوكا هي خضره يستغل الانسان يستغلها فوقتها. من بعد البنات كناخذ هنايا درت واحد البصيله كبيبره شويه، شلطها على هذا الشكل هذا. نديرها في الطاجين. ناخذ ديك اللحيمه اللي درت لها عطريه، عندي هنايا زويته بلديه ندير ليها شويه الزيت. هنايا الحبات اللي فيها الشحمه، اذا ما نكثرش. هاد الزويته اصلا ندير غير شويه، هذه اللي درت كافيه حتى كيطيب الطاجين. عاد كيعجبني نزيد الزيت من فوق منه باش كتبقى داك النسمه ديال الزيت. اذا البنات غادي نرد الطاجين، غنشحرو مزيان ونسد عليه حتى يقرب يطيب، تتشحر مزيان. وجينيرالمون البصله كتطلق الماء، الا خصو شويه الماء غنديرلو شويه فريمون شويه اللي غنديرو فاش يطيب الطاجين. ومن بعد غادي نزيد شويه خيزو، ندير غير مثلا خيزوه وحده تنشوف شحال غندير، وعاد نزيد له الخرشوف من الفوق وشويه الحامض. بقاو معايا البنات باش تمشيو فين. قبل البنات ملي غادي نسيت ما قلت لكمش، ملي غادي نشحروا شويه غادي تشحر ليا ديك البصيله، وغادي نقلب اللحيمات هكذا يتشحروا من جوج شويه. عاد نزيد شي واحد البصيله صغيره من الفوق، ديك الساعات نغطي عليه.
ناخذ دابا خيزو. دابا الطاجين ديالي راه كيتقلى، ملي يتقلى نخليه كيلكو مينوت يطيب، لان اللحم كتشد الوقت. الخيزو هو فاسيلمون كيطيب. ندير جو بونس ندير جوج خيزوات، ندير هادي وهادي. بعد ما الطاجين ديالنا تقلى مزيان، تقلى وخليته طاب، دابا باقي له شي ثلث ساعه تقريبا. غادي نزيد له خيزو اللي غسلته ونقيته. بعد مرور 5 دقائق تقريبا من بعد ما درت خيزو، دابا خديت داك الخرشوف اللي طيبت. هانتوما البنات اللي سلقتو في شويه الملحه، راه هانتوما راه ديجا طايب. دابا ندير فوق الطاجين. كاين اللي كياخذ هذا الخرشوف دابا هكذا، الا بغيتي تاخديه وتصوطيه في شويه زويته هكذايا بلديه، ولا ديري الزبده وكديري له الربيع والثومه وشويه العطريه وديري فوق من الطاجين. انا هاد الطريقه هذه كنفضل نديرها ملي كندير المرقه هكذايا، ما تكونش في الطاجين، كنديرها مثلا في الكوكوط ولا هكذا. في الطاجين انا كيعجبني نديرو هكذا فوق ديك اللحيمه وديك الخضره، باش ديك الطاجين ديالنا كيعطي فيه ديك البنه ديال اللحم والخضره والتوابل اللي معها. اذا غنديرو انا هكذايا فوق الطاجين واحد 7 دقائق تقريبا، لان ديجا الطاجين ديالي راه طاب، غير يزيد يطلق فيه ديك النكهه ديالو وصافي. بعد مرور البنات واحد 5 دقائق تقريبا باش درت الخيزو، غادي ناخذ دابا. انا كنت غندير نورمالمون كنت غادي ندير الحامض هكذا، ولكن فضلت ندير الحامض مصير. هذا البنات صيرته دابا شي تقريبا شي 3 شهور. الجنيه الثانيه اللي كتكون ديال العام اللي كتكون ديال الحامض كيجي فريمون غزال البنات. كنرقدو بجوج اشكال. دابا هذا ماشي داك اللي كيجي، هذا كيجي كتبقى الحامضه هكذا فريمون كتجي غزاله. راه درت دابا الجنيه الثانيه ديال الحامض. دابا ندير لكم واحد لا فيديو هذا الاسبوع ان شاء الله يا ربي، ديال كيفيه باش كنرقدوا الحامض، كيجي فريمون اكسترا اوردينير. دابا ناخذ هاد الحامضه ديالي مرقده، نديرها من الفوق. كاين اللي كيزول لها هاد البابه، انا ما كنزولهاش الصراحه، نقص ليها غير العظام. كتعجبني بهاد البابه ديالها، راني شللتها نقصت منها شويه ديال ما هو كتعرفوا كيكون مالح. هي المطيشه ديالنا البنات بعد ما قطعناها هكذا طريقه صغار. دابا نمشي نديرها فوق الطاجين ان شاء الله، وعاد ندير الحامض، عاد ندير الزيتون ان شاء الله. اي فوالا البنات الطويجين ديالنا بعد ما طاب جا غزال. الطويجين بالخرشف مزيود من الفوق، والزيتون جا غزال، وخبيز ديال الدار. يا سلام بالصحه والراحه.